طائرتكم على وشك الإقلاع. المهم حنا دابا حنا الطيارة غادي نطلعوا، ان شاء الله تكون الرحلة ديالنا زوينة ان شاء الله يا ربي، نوصلوا على خير وبخير، هذاك هو الاهم. صافي كناخذوا تصورات bien sûr كالعاده. خاصنا نطلع قبل ما نلقى الطيارة طالعه من الاحسن. الكار معذب، واحد الكار، عرفتي، واحد العذاب. غير شوف دابا كاين والله العذاب، vraiment العذاب. عرفتوا البنات، حزام السلامة ما جاش قدي، تخيلوها نتوما، شوفوا هنايا ما وصليش حتى. عافاكم عطوني شي وصفه الغلاظ، شي كيفاش بخير. احساس زوين، تحس دوخه شويه، دوخه شويه. جينا البارح من المطار نيشان جينا نعسنا حيت كان فينا نعاس مخزن، وبقينا تقريبا فوقاش جينا بس بالضبط؟ جينا مع 3. 3:30. 3:30، وشحال فقنا مع داك 10 الليل. المهم العشية كاملة وحنا ناعسين، ما profitيناش البارح. ومنين خرجنا مشينا جامع الفنا، واحد الكافي دغيا دغيا وجينا، ما صورتش لكم كلشي. المهم مرحبا بينا في المدينة الحمراء. ما مشينا اختي لا لبرشلونة لا لامستردام لا حتى شي حاجه، حنايا دابا في المغرب. ما مازال الحال على داكشي صراحه، في بالي ولا على بزاف الحاجات ان شاء الله باذن الله من هنا لقدام، ولكن حاليا انا في المغرب وما غاديش ندير شي حاجة بحال هكا حتى نسالي ان شاء الله الطلاق ديالي. وكانت في بالي وكانت في خاطري بزاف انني نسافر، وداكشي اللي درت لراسي، سافرت، حيت ما يمكنش واحد الانسان يبقى غير ديما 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 المشاكل. بغيت نفوج، بغيت نسافر، المهم نفوج، نتنفس واحد شوية هكا، نخرج من فاس. كان دابا بغينا نخرجوا حيت بقينا حتى 3 تقريبا، حتى 3. دابا صافي كنوجدوا راسنا، وخصنا واحد الساعة ولا ساعة ونص باش نوجدوا راسنا، ما خصناش نزيد نتعطل على السيد اللي غادي نشوفوا l'appartement عنده ان شاء الله. فهادشي اللي كاين. غادي نخلي لكم المفاجات الفيديو الجايه، ونخلي لكم اي حاجة غادي نديرها الفيديو الجايه.